اللهم إني أعوذ بك من ساعة السوء ويوم السوء وليلة السوء وصديق السوء وجار السوء، وأعوذ بك من ذي الوجهين وذي اللسانين، وأعوذ بك من إبليس، وأعوذ بك من ساعة الغفلة. ربنا عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. اللهم إني حصنت نفسي وأهل بيتي جميعا بالحي القيوم الذي لا تأخذ سنة ولا نوم. أستغفرك ربي من كل الذنوب والخطايا وأتوب إليك. ربي لا تكسر لي قلبا ولا تصعب علي أمرا ولا تحرمني ممن تعلقت به الروح، واحفظ لي عائلتي وأحبتي ومن أراد الخير لي ومن أردت الحب والخير له. اللهم آمين.